السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان. اليوم جيتكم فيديو جديد، واخيرا بعد مده طويلة غيكون المحتوى مختلف شوية. غنبقاو نديرو العناية بالبشره وشنو اللي كنستعمل وشنو نقدر ننصحكم في هذا المجال هذا ديال parapharmaceutique. اي سؤال جاكم، شي حاجه، شي produit بغيت تعرفوا علاش كيصلح، واش ينفعكم ولا لا، على حسب التجربة ديالي انا، واش ننصحكم به ولا لا. المهم، اول حاجة غنبدا معكم الروتين الصباحي باش كنغسل وجهي. غنبدا معكم هذا Novexpert mousse nettoyante، كيجي flash éclat، كيعطيك واحد l'éclat للبشره ديالك، ولا موس كتكون يعني كترغوي مزيان، وكنصحكم بها بزاف. يعني كديريها في البشرة ديالك، كتخليها لمدة ديال 20 ثانية وكتبقاي تماسي وجهك مزيان غير بيدك. غسلي يدك مزيان بلا ما ديري حتى شي حاجه، يعني غير غسلي يدك مزيان وتبقاي تماسي وجهك به. يا سلام، صراحة كيرغوي مزيان. وهذا باش كنصحكم به، فيه la vitamine C، كيفتح les taches، كيوحد اللون، ما كيخليش les taches عندكم foncées. هذا غزال بزاف. كاين حتى la gamme ديالو كاملة مزيانه. كاين الكريمة ديالو، هي هذه ديال الليل، غير بغيت نوريها لكم دابا. اما دابا كنقول لكم روتين صباحي شنو كندير. هذه ما كنديرهاش في الصباح، كنديرها من الليل لليل. كاينه ال contour des yeux ديالها، ها هي. يعني كما قلت لكم كتوحد اللون وما كتخليش les cernes باينين. هذه مزيانه les cernes، كتفتح les cernes، الكحول اللي كتكون تحت العين كتفتحها وفي نفس الوقيته كتحيدها، يعني كتقضي عليها بمره. ولكن هادشي مع الاستعمال المستمر، يعني على الاقل واحد 3 شهور وانتي كديريها. راه ما يمكنش تقولي درتها مثلا هاد الشهر وهي غتبان لكم في الشهر الاولاني غتبان لكم النتيجه، ولكن من الاحسن تداوموا عليها على الاقل واحد 3 شهور. وهذه anti-fatigue، يعني حتى العيا اللي كيكون عندك من تحت العين، كتلقاي عينيك دابلين، هذه غزاله، يعني كتحيد حتى داك la fatigue من العين، ما كتخليهاش دابله. ها هي، ديروا capture d'écran، ديروا screen هكا وسيروا عند اي parapharmacie ولا عند اي pharmacie، غتلقاوها ان شاء الله عندهم. حتى لما لقيتوش غيطلبوها لكم. ديك الساعة الا بغيتو تعرفوا الاثمنه قولوها لي، نقولوها لي في الفيديو الجاي ان شاء الله، نقول لكم الاثمنه ديالهم. من بعد ما كنغسلو وجهنا وكنديرو، قبل ما كنديرو كاع ال contour des yeux، يلاه كنشوف معاكم دابا. كاين هاد le lait démaquillant، كيجي على شكل حليب، كي hydrater la peau مزيان. هذا البشرة ملي كتكون ناشفة، هذا ملي كتغسلوا وجهكم بهاد la mousse، يعني باش تحيدوا الشك بلي ما بقى فيكم حتى شي حاجة، حتى شي وسخ في وجهكم حاشاكم، كديروا هذا بواحد ال coton disque، القطع اللي كيكون داير، كديروا هذا في وجهكم وكتبقاو تمسحوا. الا كانوا باقيين شي وسيخات كيتزولوا. حتى هذا 100% naturel، يعني ما عندكمناش تخافوا منه. وكما قلت لكم كيخلي لكم واحد الرطوبيه في البشرة، ماشي فحال eau micellaire اللي غير كيكون فحال الماء. هذا على حسب هو كيجي على شكل lait، يعني كيخلي لكم واحد الرطوبيه زوينة بحال درتو crème hydratante. ها نتوما كاتبين هنايا la peau normale à sèche، يعني البشرة الجافه والعاديه، كيمشي لل visage والعينين والوجه كامل. يعني تقدروا ديروه حتى لعينيكم، ما عندكمش تخافوا. انا كنديرو كنحيد به حتى الكحول، يعني ما صراحة وعيني انا حساسين والله ما كيدير شي حساسية ولا شي حاجة، بالعكس. ومن بعد ملي كنديرو كنلقى البشرة ديالي كيفاش كنقول لكم مرطبه، كتلقيها رطبه بحال دايرة crème hydratante، يعني مزيان الصراحة. وكتجي فيه 250 ml. دابا تقريبا راه عندي المدة ديال اكثر من 3 شهور وكنديرو يوميا. وكدير غير واحد شوية في داك القطن ديالك coton disque، وكتبقاي تمسحي، يعني كيدوز لكم مده طويلة. كما قلت لكم فيه 250 ml، وكيبقى لكم المدة ديال 9 شهور. هاد البواطه اللي كتبان لكم هنايا. يعني كتقول لكم من بعد ملي كتفتحوا هذا، نهار كتشريوه وكتفتحوه كيدوز لكم 9 شهور عاد كيتبيريما. ملي كتكون هادي ما كتبقاش دير la date ديالو اللي كتكون فيه déjà. نشوف لكم la date اللي كاينه في هذا، وقيلا ما فيهش، هذا ما فيهش la date. بالنسبة لشي produit لقيتو فيه la date ولقيتو فيه هاد البواطه هادي مفتوحه، يعني كتبقاو تديو على هادي فوقاش فتحتيه كتحسبيه 9 شهور صافي، ما تعاوديش تستعمليه. ملي كنديرو هذا، اول حاجة كنديروها كنديرو السيروم قبل ال crème hydratante، قبل l'écran الشمس. اول حاجة كديريها هي ال crème hydratante. انا حاليا يعني ماشي بالضرورة تستعملوا هادشي كندير انا، على حسب كل وحده البشرة ديالها. انا دابا البشرة ديالي فيها شوية ديال les taches من جهة الحنيكات، كنحاول دابا ندوز ندير traitement باش يتحيدوا لي داكشي، باش كندير Novexpert هذا اللي وريتكم قبيلة، هو الكريمة ديالو ديال الليل ديال vitamine C، كنديرهم باش صافي كنتهنى. والصراحة دوك les taches هما كيتحيدوا، يعني هذيك الحموريه اللي كتكون في البشرة، انا بحال وجهي كيحمر، ديك الحموريه هي اللي كتخلي لي شوية ديال les taches. يعني خصكم ضروري تحاربوا ديك الحموريه حتى هي اللي كنتو نتوما كتعانيو نفس الحاجة. وبالنسبة لهذا ال crème hydratante، هذا sérum hydratant، فيه hyaluron filler، يعني كيخلي لك الوجه ما كيخليش les rides، يعني كيحارب التجاعيد، وفي نفس الوقيته كي hydrater. هذا soin hydratant، غير هو كيجي على شكل سيروم، هو مبقى والو تسالى، وصليت لهنايا كيدوز مده طويلة، راه مده طويلة هو عندي. حتى هذا المدة ديالو 6 شهور من بعد ما كتفتحيه، 6 شهور كيتبيرما. هو هذا فيه la date في 2025، ولكن كتدي على هاد البواطه ملي كتكون مفتوحه، يعني هادي فيها 6 شهور صافي، 6 شهور خصني نكون كملت. كندير هذا هو الاول كما قلت لكم باش كنحارب شوية التجاعيد عندي في الجبهة ديالي، كنديرو في البشرة كاملة، كديريه في الصباح وفي الليل من بعد ما كتغسلي وجهك. اول حاجة كتبداي بها هي السيروم كما اتفقنا. وكندير سيروم واحد اخر، هذا NC 10، هذا نياسيناميد ديال DCP. niacinamide ديال les gammes اخرين الاغلبية كتلقايهم 250، 300 درهم، 400. هذا ناقص الثمن بزاف، وقيلا كيدير شي 180 درهم بحال هكاك. وكما قلت لكم الا بغيتو الاثمنه ديك الساعة قولوها لي في الفيديو الجاي ان شاء الله، نقول لكم الاثمنه ديال كل حاجة. المهم انا كل مرة نبقى نوريكم شي produit وننصحكم به ونهضر لكم عليه واش خايب ولا زوين ولا اش كيصلاح، باش نتوما كتاخذوا فكرة. حتى دابا انا هذا هو ال domaine ديالي. بالنسبة لهذا الناس اللي عندهم الحبوب وكيخليو ليهم les taches، هذا زوين بزاف، تقدروا ديروه الصباح وفي الليل. دابا انا هذا كنديرو الصباح وفي الليل. الصراحة الله بديتو عجبني بزاف، هو الريحة ديالو شوية مجهده، الريحة ديالو شوية كتجيك في الاول خانزه، ما عجبنيش الريحة ديالو، ولكن ماشي مشكل. يعني ملي كتماسي وجهك به صافي راه ما كتبقى لا ريحه لا والو. ها نتوما يستعملوا DCP NC niacinamide 10 على الوجه صباحا ومساء، فيه 50 ml، وهذا كيبقى لكم عام ملي كتفتحوه، كيبقى المدة ديال عام، يعني ما تخافوش. هاو الناس اللي عندهم الحبوب في البشرة، انا الصراحة ما عنديش، ولكن انا دايراها على حساب les taches اللي كيكونوا من بعد الحبوب، غير مع الفترة ديال les règles كينوضوا مثلا شي حبيبات، كنحاول نديرو باش ما كنديروش دائما، مرة مرة وصافي. ها هو. وشنو من بعد غادي نوريكم، نجيو لهاد السيروم ديال vitamine C ديال HT Ceutic C 30. هذا كيجي sérum antioxydant زوين بزاف، كيفتح اللون. هذا فيه 15 ml، كيجي ثقيل شوية. هذا كندير نقيطات منه في l'écran ديالي، بعض المرات كندير شوية منه على البشرة، بعض المرات كنخلطو مع les crèmes اللي كندير، وكنديرو حتى في le lait démaquillant حيت كيجي شوية عاقد ثقيل. هذا زوين بزاف الا لقيتوه، حيت هذا كيجي sérum pur ماشي عادي، شوية الثمن ديالو غالي شوية. ماشي بزاف، 280 بحال هكاك، 300 وشي حاجه، ما بقيتش عاقلة بالضبط. داكشي باش قلت لكم الا كنتم محتاجين الاثمنه قولوها لي باش كنقلب على الاثمنه ديالهم ونقول لكم الاثمنه بالضبط. من بعد كندير هاد ال crème anti-taches، ها هي، الا بغيتو ديروا capture d'écran اولا تسكرينيو. Mila Screen dépigmentant، هذه كتفتح les taches. كما قلت لكم ماشي بالضرورة تشريو هادشي كامل. اللي مهم في هادشي غنعاود لكم هاد mousse nettoyante ديال Novexpert، ياك، le lait démaquillant، يا اما هذا على حسب النوع البشرة ديالكم، يا اما هذا، يا اما اي نوع ديال eau micellaire، اي واحد كي démaquiller كتحيدو به المكياج، واخا ما تكونوش دايرين المكياج. انا راه كنديرو صباح وفي العشية ضروري. والسيروم تختاروا غير واحد كما بغيتو نتوما على حسب نوع البشرة ديالكم. ها نتوما، وكاينين بزاف الاشكالات، انا كل مرة غنوريكم شكل. بالنسبة للكريمه انا كندير هادي الكريمه، كنقول لكم على حسب les taches اللي عندي في البشره، كنحاول نقضي عليها بهادو. هادي كنديرها في النهار وفي الليل، جوج مرات في النهار، ولكن ضروري ديروا l'écran فوق منها. بالنسبة l'écran ديال الشمس نوريكم، عندي هنايا جوج. كاينه هاد Sensilis ديال البشرة مختلطه، ها هي زوينة بزاف، كتجي حتى هي anti-aging. راكم عارفين على حساب التجاعيد واخا ما يكونوش فيكم، ولكن خصكم تحاربوهم من 25 عام للفوق. وصلتي 25 عام، انا كنشوف راسي بخصوص الجبهة ديالي بداو كيبانوا فيها شوية les rides، كنحاول نقضي عليهم. هذا كل جوج سوايع كديريه، كل 2 ساعات سمحولي، كديروا هاد l'écran هادي. وكندير حتى هادي بعض المرات، يا اما هاد Sensilis يا اما كما قلت لكم كل مرة نبقى نوريكم حاجة. المهم يا اما هادي على حسب، الا كنت ما بغيتش ندير fond de teint فوق منه، انا بغيت ندير fond de teint فوق منها مثلا اليومي كان كيعجبني ندير صراحة écran invisible، ما كنبغيش الصراحة teinté بزاف. مثلا نهار السبت ولا الحد كنبغي نخرج ونبغي نتبدل شوية، كندير هاد teinté هادي باش كتغطي les taches وكتعطي واحد l'effet زوين بحال دايرة fond de teint. هادي ديال Isdin كتجي Fusion Water وزوينه، حتى هادي زوينة كتجي couleur. صافي من بعد ما كنكمل هادو كنشرب vitamine C ديالي، سوا هذا سوا واحد اخر. المهم هذا complément فيه الكالسيوم وفيه vitamine C، زوين بزاف. هانتوما الا بغيتو تسكرينيو، كيجي sans sucre، الناس اللي فيهم السكر كيجي sans sucre، حتى الناس العاديين اللي غير ناقصين السكر هذا زوين، يعني ما عندكم مناش تخافوا منه. كتجي فيه هنايا 20 comprimés وفيه المذاق ديال البرتقال ديال الليمون. صافي من بعد ما كنشربوا vitamine C ديالنا كيعطينا واحد l'énergie، وحتى البشرة يعني كتفتح. ال vitamine C زوين بزاف للبشره. غتلقاو اليوم les produits اللي هضرت لكم عليهم اغلبية فيهم vitamine C. يعني المهم قولوا لي نتوما واش عمركم جربتوا شي produit من هادو اللي وريتكم، ولا كيعجبكم بحال هاد les vidéos تهلاو فيا في التعاليق وفي les j'aime باش نعرف بلي راه الفيديو عجبكم، باش ان شاء الله نداوم لكم ان شاء الله على هاد les vidéos. هذا هو المحتوى اللي غيكون. غنبقى المهم هاد العناية بالبشره كل مرة غنبقى نهضر لكم على produit. ومن غير هادشي اللي كنستعمل انا، يعني كما قلت لكم هذا ال domaine ديالي، كل مرة غنبقى نهضر لكم على produit واش نقول لكم واش زوين ولا لا. وهذا اللي كاين. ولا كيعجبكم بحال هاد les vidéos، تهلاو فيا في les j'aime وفي les commentaires، وشكرا بزاف لان.